أهلا بيكم في فيديو جديد بيبدأ فيلمنا ببنت اسمها ميغان، وهي بتحكي لنا عن مدرسة حكومية اسمها بريسكوت بتعلم البنات الأيتام من صغرهم كيفية التدريب على القتال لتنفيذ المهام الصعبة اللي هتنطلب منهم لما يكبروا. وبيكون هاردومان هو رئيس مدرسة بريسكوت ومسؤول عن تدريبهم، ورغم إنهم أيتام لكن هاردومان كان عنيف معاهم، وإنه مش مسموح ليهم بتكوين علاقات مع بعضهم أو تكوين عائلة ولا ارتباطات، وكل واحدة منهم تستقل بذاتها. وطبعا ميغان بتعرفنا إن كل اللي بيحصل من هاردومان ما كانش بيعجبها، وكانت دايما بتحب الحياة الطبيعية التانية وعاوزة تعيش حياتها، ورغم انها مش متقبلة الحياة القتالية لكنها كانت متفوقة جدا في جميع اساليب القتال. وبتتولى الاحداث وبتكبر ميغان، وبنشوفها وهي بتتدرب داخل حلبة القتال مع العميلة رقم 84، وطبعا تحت اشراف الرئيس هاردومان، وبيعرفهم ان التدريب مش مجرد التعليم لانقاذ نفسهم، ولكن بيتدربوا علشان ينفذوا المهام الصعبة ويقدروا يتخلصوا من العصابات. وبسبب مهارة ميغان القوية بتقدر تفوز ميغان وتتفوق عليها، وكالعادة العميلة 84 مش بتحب ميغان، وده علشان تفوقها عليها. بعدها بتنفذ ميغان بعض المهام اللي بتتكلف فيها في موسكو وبرلين، لكن أثناء المهمة بتلاحظ ميغان الشباب والبنات اللي في سنها داخل حفلة عادية ومبسوطين فيها وبيقضوا وقت ممتع مع بعض. وطبعا ميغان كانت بتفتقد الحياة دي وكان نفسها تبقى معاهم، وكان عندها فضول ازاي بيقضوا حياتهم وايه بيعملوه، وبدأت انها تجمع المعلومات وتبحث على جوجل علشان تتفرج على فيديوهات الحفلة. وكانت مستمتعة جدا لكن في نفس الوقت كانت حزينة علشان مفتقدة حياة الرفاهية. بعدها بيجتمع بيهم الرئيس هاردومان وبيعرفهم على واحدة خطيرة اسمها فيكتوريا، وبنعرف انها خبيرة في تجارة الأسلحة، وبيقول لهم ان محدش ينخدع في جمالها لان معدل الذكاء عندها قوي جدا واكيد هتستخدمه في قتلهم. وبيعرفهم ان هي اخر مرة ظهرت فيها كانت في مدينة كورسيكا من 3 سنين، لكنها رجعت ظهرت تاني ولازم يتم القبض عليها بواسطة ميغان. لكن بتقاطع كلامه العميلة 84 وبتقوله ان هي درست ملف المهمة ومن حقها هي اللي تنفذها. وبيلاحظ ان ميغان مش مركزة معاه في التعليمات بسبب انشغالها في الحياة اللي نفسها تعيشها. بعدها بنروح لدولة الشيشان وبنشوف فيكتوريا خاطفة بعض الاشخاص وكل همها تتخلص من مدرسة بريسكوت، وبتبدأ تكشف في الأقنعة عن المخطوفين، لكن بتتفاجئ بميغان معاهم وبتدخل معاها في قتال عنيف وبتربطها في الحبل اللي معاها وبتفتح المنطاد اللي في السماء علشان تكون علامة للقائد هاردومان ويخبطها بالطيارة اللي بتكون موجودة في نفس المكان ويسيطر على فيكتوريا. لكنها بتقطع الحبل عن ميغان وبتضرب عليها نار وبتوقعها في النهر. ولما بتطلع للطيارة بيسألها هاردومان عن ميغان وبتعرفه ان هي وقعت في النهر، وبتظهر تاني ميغان وبتكون لسه عايشة، وبيحاول يتواصل معاها القائد من خلال جهاز الإرسال اللي معاها، لكن بتفكر ان دي أنسب فرصة تهرب منه وما ترجعش للمدرسة، وبتتخلص من الساعة وبترميها في النهر. وبيتأكد القائد انه فقد فعلا ميغان. بعدها بتتواصل ميغان مع عائلة بالتبني علشان تروح تعيش معاهم وتقضي حياتها الطبيعية، وبتوصل لمدينة نيوتن وبتلاقي العيلة في انتظارها، وبتتعرف على الأم بيني وبنتها ليز وابنها الصغير باركر، وبتروح معاهم على البيت وبتدخل تشوف أوضتها الجديدة وبتبدأ تحس بشعور الحرية وبتقعد تتغدى معاهم. لكن بتكون طريقتها في الأكل غريبة وبتلاحظها ليز إن أسلوبها غريب وكمان ما كانتش بتحبها. وتاني يوم بتستعد ميغان علشان تروح تدرس في ثانوية نيوتن، لكن أول ما بتوصل بيتريقوا عليها جميع الطلبة بسبب طريقة لبسها الغريبة. وبتروح تتقابل مع ليز لكن بتطلب منها تغير لبسها وبتديها تيشيرت من معاها علشان ما تتعرضش للتنمر. بعدها بتروح ميغان لمسرح المدرسة علشان تشارك في برنامج الطالب الجديد ويرحبوا بيها، لكن بيتريقوا عليها الطلبة تاني. وقتها حست ميغان بالإحراج وكانت متضايقة من اللي بيحصل. وبيدخل الطالب كاش وبنعرف إنه مغني المسرح المدرسة، وبدأ إنه يغني لميغان ويرحب بوجودها، وبتشكره ميغان على مساعدته ليها وبتبقى مركزة معاه وهو بيغني ومعجبة بطريقته. ولما بتروح تحضر الحصة بتلاحظ إن مفيش حد عاوز يقعد جنبها، لكن بيساعدها روجر وبيتقبل وجودها لأنه معجب بيها. لكن ميغان بتكون مركزة مع كاش وهو بيتكلم مع المدرس، وبيحاول واحد من الطلبة إنه يقرب منها لكن بتواجهه ميغان بأسلوب دفاعي محترف. وبالليل بترجع للمدرسة وبتفتح كمبيوتر السيستم علشان تبدل المقاعد وتكتب اسمها جنب كاش وتقعد جنبه. وتاني يوم بنشوف والد روجر وهو بيوصله وبينصحه يبعد عن أي حاجة ممكن تضره، لكن روجر بيكون فاهم إن والده بيدخل في حياته وبيعامله على أساس إنه لسه صغير. وبتروح ميغان علشان تقعد جنب كاش لكن بتطلب منها إيمي تبعد عن مكانها. وقتها المدرس علشان يمنع المشاجرة بينهم طلب من كاش يروح معاه علشان يساعده في المختبر. ولما بتخرج من الحصة بتعرفها إيمي إن علشان كاش يعجب بيها لازم تشارك في نشاطات المدرسة، وبتديها ورقة التقديم علشان تنضم ليهم. وبتروح ميغان تستعرض مهاراتها ومش بيكون في حد غيرها، والمدربة
مش منتبهة ليها، ومع كذلك بتقبلها من ضمن الفريق. ولما بترجع ميغان البيت بتتدرب أكتر علشان تستعد، لكن بتلاحظ من الشباك إن في عربية قريبة من البيت وبتراقبها. وأثناء العرض للفرقة بحضور طلبة المدرسة بالكامل بتوصل نفس العربية وبينزل منها أشخاص مقنعين علشان يخطفوها، لكن بتقدر إنها تضربهم وتكشف القناع عن واحد منهم وهو بيحاول يعرفها إنه من ضمن المدرسة وده نظام التقليد. وبتفهم ميغان إن إيمي ضحكت عليها، وبتلاحظ وقتها إن الطلبة بالكامل صوروها وهي بتهاجم فريق الأقنعة. وبعد ما بتخرج وهي متعصبة بيروح وراها روجر علشان يطمن عليها، لكن بتعتذر له إنها مش هتقدر تتكلم وبتسيبه وتمشي. وبترجع البيت وهي متعصبة جدا، لكن بتدخل عليها بيني وبتحاول تهديها وبتقول لها إن هي مجرد ثانوية عامة ومع الأيام هتقدر تاخد على الموضوع. في نفس الوقت هاردومان بيكون بيحقق مع فيكتوريا وبيطلب منها تعترف على مكان الشخص اللي بيمولها، ولو ما اتكلمتش هتفضل موجودة في المكان وتتعذب، وده لحد ما تعترف. لكن فيكتوريا مش بتهتم لكلامه. وتاني يوم بتروح المدرسة ميغان وبتعرف من ليز إن الفيديو بتاعها اتنشر على الإنترنت وبقت مشهورة. وقتها بتكون ميغان قلقانة خوفا من هاردومان يحدد مكانها ويقدر يوصل لها، وبيقاطع كلامهم كاش وبيعرفها إن في حفلة آخر الأسبوع وطلب منها تحضرها معاه. وبتروح غرفة الموسيقى وبيكون وراها روجر، وقبل ما يكلمها بتضربه ميغان، لكن بتتفاجئ إنه صديقها روجر وبتعتذر له عن اللي عملته، وكانت بتفتكره شخص بيضايقها وبدأت تقضي معاه وقت ممتع. وبيضحك روجر وبيقول لها انت اكيد والدك كان في الجيش، لكن بتعرفه ان ابوها وامها ماتوا لما كانت صغيره. وقتها بيوصل كاش وبيطلب من ميغان تنضم ليه وهو بيعزف الاغنيه الجديده، وطبعا بيكون روجر متضايق من غير ما يبين علشان ميغان بعدت عنه. وبتقضي ميغان وقتها مع كاش وهو بيلعب لعبه فيديو قتاليه، لكن بتقوله انه بيلعب غلط واسلوبه في الهجوم على القتال ممكن يكشفه ويخسر الجيم، وعلشان يقدر يتخطى الجيم لازم يقابل القاتل في النطاق الخفي من ظهره وهينجح. وبالفعل بيسمع كلامها كاش وبيكسب الجيم، وبتكون ميغان بدأت انها تحبه وتقرب منه. بعدها بتكون ميغان ماشيه في الشارع وبتتفاجئ ان في حد بيخطفها وبتفقد الوعي، ولما بتفوق بتلاقيه الرئيس هاردومان وهو اللي عمل كده، وبيسألها عن سبب هروبها وبتنتمي لأي منظمة وبتحاول تفهمه ان هي مجرد انسانة طبيعية، لكن مش بيقتنع بكلامها وبيحقنها بمصل الصراحة علشان تقول الحقيقة. وقتها بتفقد ميغان تركيزها وهي بتعيط وبتحكي له ان هي كانت محتاجة تعيش طفولتها، لكن كان هو السبب في سرقة روح الطفولية منها. ولما كبرت حبت تعيش حياتها الطبيعية على طريقتها، لكنه مصمم يرجعها تاني للمعسكر. واقترحت عليه لو اختفت من وسطيهم هيبلغوا الشرطة انها مخطوفة، بس هي هتتحجج بمرض جدتها علشان تقدر تمشي من البيت وترجع تاني. وبيوافق هاردومان على كلامها وبيديها فترة سماح وبيرجعها البيت تاني. وقتها بتسمع ليه الصوت وبتخرج تلاقي ميغان على الأرض وبتطلب من أخوها باركر يساعدها يدخلوها البيت. بعدها في المدرسة بتروح ميغان تفطر مع روجر وبيحكي لها عن اللي بيعمله والده معاه، فطلبت منه يحضر الحفلة معاهم ويقضي وقت ممتع. وبتسمع صوت كاش وهو بيغني وبتقرر تروح تنضم ليه. وليز بتعرف مامتها ما تسمحش لميغان إنها تحضر الحفلة وبتحكي لها عن اللي حصل منها ومش هتقدر تاخد بالها من نفسها، لكن بتقاطع كلامها بيني وطلبت منها تروح معاها وتاخد بالها منها وتحاول تتقبلها وتحبها. بعدها بيروحوا الحفلة مع بعض، لكن ليز بتفترق عنها علشان تستمتع بالحفلة. وميغان بتلاحظ وجود العميلة 84 في الحفلة ومش بتبقى فاهمة سبب وجودها، وبتاخدها تتكلم معاها وبتسألها لو كان هاردومان هو اللي باعتها علشان تراقبها. وبتأكد على كلامها العميلة هيزر إن هي موجودة علشان كده ولازم تنفذ القوانين، وكمان هتاخد منها كاش اللي بتحبه. وبتحذرها ميغان من اللي هتعمله وتبعد عنها. بعدها بتشوف ميغان ليز وهي سكرانة وغايبة عن الوعي وبتحاول إنها تساعدها علشان توصلها البيت، لكن وقتها بيطلب منها كاش تخرج معاه وبتوافق ميغان وبتسيب ليز وتروح معاه. وتاني يوم بترجع ليز للبيت وبتكون بيني متعصبة على ميغان علشان سابتها لوحدها وكان لازم تخلي بالها منها، وكعائلة واحدة لازم يعتنوا ببعضهم. وبتروح ميغان تركب باص المدرسة وبتلاقي إن السواق هو هاردومان وطلب منها ترجع تاني لبريسكوت، لكنها بترفض. فبيعرفها إن فيكتوريا قدرت تهرب منه وكمان بتدور عليها علشان تنتقم منها، وعلشان رفضت ترجع معاه مش هيساعدها ولا هينقذها، فبتسيبه ميغان وتمشي. وبتروح تركب العربية مع ليز علشان تعتذر لها عن اللي حصل، وده كان الحل الوحيد علشان تخرج مع كاش. وقتها بتطاردهم عربية وبتغير ميغان الكرسي بتاعها مع ليز علشان تسوق هي وتهرب من المطاردة. وبتعرفها ان هي عميلة سرية وكدبت عليهم. وبتتصدم ميغان في عربية الشخص اللي بيطاردهم وبينزل تشوف مين اللي بيطاردها، لكن من خلال برفان العميلة هيزر بتعرف ميغان ان هي اللي كانت بتطاردها وبتفهم ان هي خاينة وبتشتغل مع فيكتوريا. وبتتصل بهاردومان علشان تتأكد منه وبيقول لها اثناء هروب فيكتوريا اختفت هيزر واعتقد
بتعتقد إنها اتقتلت، وبتتنقل ليز للمستشفى بسبب إصابتها. وبيروح روجر علشان يطمن على ميغان، ولما بيعرف إنها كويسة بيسيبها ويمشي. وبتروح تعرف ليز إنها هتبعد عنهم علشان سببت لهم المشاكل. وقتها طلبت منها ليز تفضل معاهم علشان بقت تحبها ومش هتعرف تعيش من غيرها، وكمان هتساعدها. بعدها بيقضوا وقت ممتع مع بعض، وبيستعدوا علشان يروحوا الحفلة مع كاش وبيرنارد. وهناك بتتكلم ميغان مع كاش بشأن حياتهم، لكنه مش بيهتم لكلامها، وطلب منها تأجل موضوعها لبعد الأغنية. فحست ميغان إنها مع الشخص الغلط اللي مش بيقدرها، وبتروح لروجر اللي كان من الأول بيحبها. لكن بتتفاجئ بالعميلة هيزر معاه، وهي بتقول لها ارتبطت بيه. فبتدخل معاها في قتال شرس، وبيكون كل غرض هيزر تقتلها، لكن بتنقذها ليز وبتضربها في رجليها. في نفس الوقت عصابة فيكتوريا اقتحمت بيت بيني وسيطرت عليه، ولما بتوصل ميغان بتضرب الحارس اللي بره وبتدخل تواجه فيكتوريا. وقتها واحد من العصابة أخد ليز وهدد ميغان تسلم أسلحتها وإلا هيقتلها، وبتقرر فيكتوريا تتعارك معاها قبل ما تقتلها. وبعد مواجهة قتالية بينهم بيتقطع التيار الكهربي، وبيدخل فريق هردومان ينقذهم ويقبض على فيكتوريا. وبتروح ميغان تحضن هردومان لأنه جه علشانها وأنقذها، وبيديها مفاتيح الطيارة بتاعته. بعدها بيكون روجر في العربية مع والده، وبيكون متضايق بسبب اللي حصل في الحفلة. وقتها بتقاطع طريقهم ميغان بالطيارة وبتنزل تحضنه وبتعترف له بحبها، وبتاخده معاها في الطيارة مع ليز وبرنارد. وبكده بيخلص فيلمنا. وما تنساش تزورنا في القناة وتشترك فيها وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ولو في فيلم عاوزنا نلخصه اكتبه تحت في التعليقات. سلام.